ال look الاخير. حبيت غير لانه اليوم رايحين على السمك. خلص اتوقع شفتوا ال look. حطيت موكا، هاد رح يدخل معي الشنطة لحتى كل مرة أعيد عليه. okay، وراح اعيد على شعري وبلش البس لانه هلا رح نحرك شي نص ساعة اتوقع. so بشوفكم هنيك. Hi سناب شات، كيفكم؟ شو الاخبار؟ قاعدة عم اتجهز. قلت ليش ما صور لكم Snap؟ لانه اخر يومين اختفيت في ظروف غامضة، بس الظروف الغامضة هي بس حرفيا meetings. انا كل يوم هالاخر يومين كل يوم عم فيق، عم اجهز حالي نفسيا، okay، لحتى ادخل يمكن 7 meetings، 10 meetings بنفس اليوم. فبفيق بجهز حالي نفسيا كمان وبدخل بهال meeting ات، وحكي ورا حكي، حكي ورا حكي، رسائل ورا رسائل، اتصالات ورا اتصالات. فهذا هو الشيء اللي عم بيصير لما عم أكون مختفية عنكم. بس اليوم رجعت لكم بأخبار حلوة. أول شيء لازم فرجيكم شنطتي الميك اب، يمكن ما فرجيتكم إياها، بس بتعرفوا أهلا ليلة أهلا لاس اللي عندي إياه برا على الدرج، عندي إياه هون، هذا بضل هون. So قاعدة عم أتجهز لأنه اليوم رايحة على ال Women Leaders Summit اللي رح يكون من اليوم 7 ليوم 9. ويوم 9 رح أكون أنا متواجدة هنيك على panel لحتى نحكي بيه شغلات حلوة كتير. So ترقبوا هاي الفعالية كمان. So هلا عم أتجهز. اليوم الميك اب ماله خفيف بسيط، اليوم هو SpongeBob. So بلشت وحطيت ال tint، كان عبالي روح مع ال concealer بس قلت لا، هذا ال tint هو موجود لهيك مناسبات. So هذا هو من Fenty، أنا درجتي 3، so حطيته على كل وشي وكتير بحبه، يعني كتير حبيته، ما كنت أعرفه من قبل، بس لما بلشت استخدمه حسيته هيك كتير خفيف على البشرة وما ما له foundation، ما بتحسي انه حاطة كتير شغلات على وشك. ف yes، هلا رح اكمل الميك اب. عندي outfit، شعري رح اعمله بس هيك اضربه ضربة تانية، وهلا رح ابلش بالشغلات الثانية. شوفوا عندي هاللون ال blush ما احلى. حطه اليوم، لا عندي هاللون كمان، بس هاي بحبها كتير، هاي كتير cute. So رح اعمل bronzer اول. Okay، كيفكم؟ شو الاخبار؟ امبارح كان عندي شيرو وشهد، اجوا يمكن 3-4 ساعات، شفتهم 40 دقيقة يمكن. ف الوضع هالفترة بس حلو، حلو يعني، في تقدمات كثير كبيرة. راح احط bronzer. Okay، حطيت ال bronzer. بنات بتعرفوا ال look، okay، مو ال smoky eye، يعني مو السموكي الاسود اللي كتير، لا، السموكي اللي بيجي بني، okay، بس في خط على شو بسموه، على عند الرموش باللون الاسود، وهيك بتدمجيه شوي لفوق وبتحطي كحل من جوا. هذا النوع من السموكي انا بموت عليه، بس ولا مرة عملته، okay، وما بخاطر اعمله لانه ما بعرف اذا رح يلبق لي ولا لا، بس بحس رح يلبق مع الاشقر واذا بعمله بالطريقة الصح. So قلت انه اليوم ما بعرف اذا هي مخاطرة عم اجرب بهيك يوم بس رح اجرب، okay، بس ما رح انتقد. So انا اذا شايفين حطيت شوية bronzer، بس بدي كتر اكتر شوي، بدنا نتهور. ايوه، ضيعنا شي. Okay، So اليوم بدنا نتهور شوي، okay؟ بدي احط كمان ودخله عند الانف هيك. كثير نفسي فيه، كثير بحبه لما بشوفه هيك. اكتر شي بشوفه على الانستا هيك. okay ما رح اكتر bronzer اكتر، خلص هيك حاج. وعندي الكحل الاسود. okay حطينا ال liner. هل بيتركوه هيك وبحطوا مسكرة؟ ما بنعرف. هل الطريقة اللي أنا حطيتها صح؟ كمان ما بعرف. هل بيسحبوا ايلاينر؟ ما عملتها بس ما بعرف. رح أعمل نفس الشي على العين الثانية، بعدين رح أضيف المسكرة، بعدين رح أدخل بال هيك شوية concealer، blush. لا والله هذا ال look ما بضيفوا له blush، بتعرفوا؟ ايوه قانا بالفخ. شو بدنا؟ يلا بنحطه. okay رح اعمل نفس الشي على العين هي ونشوف كيف بتطلع على العين. استنوا شوي بس عم اعمل الايلاينر يلي لإلي، الوضع مو تمام، بس قصدي meetings يعني اجتماعات، نسيت كلمة اجتماعات كتبتها meetings، يعني meeting meeting meeting، بس meeting بالعربي مكتوبة meeting. الوضع طلب مني تركيز شوي، so خلصت العيون، كمان حطيت شوية شوية blush مشان ما يكون كله هيك bronzy. فعندي هلا الحمرة، عندي بمبن من عند نارين بي shade موكا، وقلمي الحمرة Anywhere Caffeine، وكمان هاي المسكرة هاي بني لأنه ما بدي كتير يطلع ال look صارخ أكتر من ما العيون مبينة صارخة، فاخترت هاي البنية هاي من عند مينا الشيخ اللي كتير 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 بحبها. فرح أبلش بالشفايف، بعدين أحط بمبن ليكون الشفايف كتير بدي إياهن ناعمين. Okay. It's okay. وهيك هو ال final look. هذا هو look نا لليوم، غير عن المعتاد. Okay بس حبيت غير لانه رايحين على السمر. انسوا الاتصال. المهم هذا هو ال look الاخير. حبيت غير لانه اليوم رايحين على السمر. خلص اتوقع شفتوا ال look. حطيت موكا، هذا رح يدخل معي الشنطة لحتى كل مرة أعيد عليه. Okay ورح اعيد على شعري وبلش البس لانه هلا رح نحرك شي نص ساعة اتوقع. So بشوفكم هنيك.